ويقول لك اللي ياكل باجه ما يتحاكى. عزيزتي المراة العراقية، انت ابقي قاعدة بالبيت وما لك علاقة بهاي الشغلة، هاي الشغلة ندري بيها اتكيت انت عندك هاي السوالف. زين، منبار وكراعين وباجه وريحه وما ادري شنو، على من؟ خلي رجلك يجي هنا. عندنا نفرات وعندنا راس كامل، منبار، مقبلات، الضيافة الاصيلة العربية. نبدي بالطاوله الملكية، شوف الطاولة الملكية اول شيء بيما نبلش بالمنبار، باوع. الطعم لا روعه. اول ما نبلش نجيب العين مال باجه، باوع بهالطريقة هاي، نطلع العين مال باجه، نسبحها وبعدين نملحها، يعني بعض الناس ما غزروا وياهم الملح، زين، وبعدين نقول سمكوا والعافية. قولوا لي تحبون العين مال باجه لو لا؟ هاي الاكل الباجه باوع، تلزم هيك الخبزة. ايه تمام، تخليها طماطايه. حلو. شو تخلي لها؟ طرشايه. حلو. وعصره ليمونه. لا خطيه، والله خطيه، انت قاعد بالبيت وحيدر العزاوي اليوم يمي. والله طعم خيالي، يجي يم باجة ابو طلال ما يخسر. هاي الصينية الملكية سعرها 35,000 دينار، تكفي 4 اشخاص الى 5، كل شخص توقع عليه 9,000 دينار. يلا ايش منتظرين؟ يا ابو طلال تاكلوا لا تحتار. باجة ابو طلال تقاطع شيخ عمر مقابل وزارة التجارة.